أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي خلق من الماء بشر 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 وهو الذي خلق من الماء بشر. لوگو اللہ وہ ذات ہے جس نے پانی کے ساتھ بشر پیدا کر دیا، انسان پیدا کر دیا. وهو الذي خلق من الماء بشر من الماء بشر وهو الذي خلق من الماء بشر. پانی کی بوتل منہ کے پاس رکھ کر سورۃ فرقان کی 53 یا 54 نمبر آیت ہے، آپ اس کو پڑھیں انشاءاللہ الرحمن. اللہ تعالیٰ بے اولادوں کو اولاد عطا فرما دے گا، حمل نہیں ٹھہرتا، حمل ہو جائے گا. اس دم کو رقیہ کو بھی سنیں. مختلف قرآن پاک کے مقام سے میں آیات مبارکہ پڑھ رہا ہوں، توجہ سے سنتے رہیں. راقیہ ٹی وی آفیشیل یوٹیوب پہ یہ چینل ہے، وہاں سے بھی نکال لیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بے اولادوں کو ضرور اولاد عطا فرمائے گا. پانی دم کر کے 3 گھنٹے ہم بستری سے پہلے اس پانی کو پی لیں، عورتیں پئیں، اور انشاءاللہ اس کے بعد جمع کریں. اللہ کے فضل سے حمل ٹھہر جائے گا. جمع کرنے سے پہلے یہ جو دعا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی، بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا، اس کو ضرور آپ نے پڑھنا ہے انشاءاللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اگر اس رات حمل ٹھہر گیا تو زندگی بھر شیطان اس بچے کو نہیں چھو سکتا، نہ اسے ضائع کر سکتا ہے، نہ اسے نقصان پہنچا سکتا ہے. اس لیے جب بھی اپنی بیوی کے پاس جائیں تو اس دعا کو ضرور پڑھ لیا کریں. تو آئیے رقیہ کی طرف ہم رقیہ کرتے ہیں انشاءاللہ، دم کرتے ہیں. اللہ آپ سب کو بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے. جو بھی میری بہن بیٹیوں کے رحموں میں دردیں ہیں، تکلیفیں ہیں، جادو حسد نظر بد سے لگی ہوئی ہیں، اللہ انہیں بھی دور کر دے گا اور انشاءاللہ ضرور حمل ٹھہر جائے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وهو الذي خلق من الماء بشر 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 هو الذي يصوركم في الأرحام هو الذي يصوركم في الأرحام هو الذي يصوركم في الأرحام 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 هو الذي يصوركم في الأرحام في الأرحام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو لا إله إلا هو لا إله إلا هو لا إله إلا هو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عليم إن الله بكل شيء عليم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله يعلم ما تحمل كل أنثى الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام أرحام وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل الأمور لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا
أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام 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 وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم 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 أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم أرحامكم لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة
يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وَيَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَى قُوَّتِكُمْ وَلَا تَتَوَلَّوْا مُجْرِمِينَ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق لو بھائی اسحاق نام رکھنا ہے، اللہ آپ کو بیٹا عطا فرمائے تو اسحاق نام رکھنا ہے، ٹھیک ہے، یہ یاد رکھ لو. انشاءاللہ جو بھی دم سن کر اللہ اسے شفا دے، اولاد دے، تو وہ اسحاق نام رکھے اس کا. فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق یعقوب. دوسرا بیٹا ہو تو اس کا نام یعقوب رکھنا ہے انشاءاللہ. اس طرح ایک میرا دوست تھا، اللہ نے اس کو 4 بیٹے دیے. اسی طرح میں نے نام رکھوائے، اللہ اس کو بیٹے دیتا ہی گیا. یہ اللہ کی رحمت ہے، یہ اس کلام کی برکت ہے. اللہ رب العالمین نے بیٹے عطا فرمائے، تو اس لیے یہ نام آپ نے رکھنا ہے. نبیوں کے نام ہیں، اچھے نام ہیں اس کلام کی برکت سے. پہلے کا نام اسحاق، دوسرے کا نام یعقوب. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى ألد وأنا عجوز وهذا بالي شيخا
إن هذا لشيء عجيب إن هذا لشيء عجیب. میری بیوی بانجھ بن گئی اور میں بوڑھا ہو گیا. عجیب بات کہہ رہے ہو کہ بیٹے اللہ عطا فرما دے گا, بیٹا اللہ عطا فرمائے گا. بیوی بانجھ ہو گئی ہے اور میں بوڑھا ہو گیا, یہ تو بڑی عجیب بات ہے. فرمایا ان هذا لشيء عجیب. قالوا اتعجبین من امر اللہ. فرشتوں نے کہا تعجب نہ کر, حیران نہ ہو, تیرے رب کا حکم اسی طرح ہے, اسی حالت میں بڑھاپے میں وہ دے گا تمہیں بیٹا. قالوا اتعجبین من امر اللہ. قالوا اتعجبین من امر اللہ. رحمت اللہ وبرکاتہ رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم. رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل البیت انہ حمید مجید. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اللہ یعلم ما تحمل كل انثى وما تغيض الارحام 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 وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد ارسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم ازواجا ازواجا وذرية وما كان لرسول ان يأتي بآيات إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبما تبشرون. قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانتين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووهبنا لهم من رحمتنا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ لَا يَبْعَثُ اللَّهُ مَن يَمُوتُ بَلَى وَعْدًا عَلَيْهِ حَقًّا وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. لِيُبَيِّنَ لَهُمُ الَّذِي يَخْتَلِفُونَ فِيهِ وَلِيَعْلَمَ
الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون اذا اردنا ہو، جس چیز کو وہ ارادہ کرتا ہے پیدا کرنے کا، بس اسے کہتا ہو جا، وہ ہو جاتی ہے. اذا اردنا ان نقول له کن فیکون، ان نقول له کن فیکون. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. واللہ جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنينا وجعل لكم من أزواجكم بنينا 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 وحفظة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين وأنت أرحم الراحمين وأنت أرحم الراحمين وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى
يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة مخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسحرا وكان ربك قديرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب هب لي من الصالحين رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعل لكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا
إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرؤكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكورا أو يزوجهم ذكرانا وإناثا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم فأقبلت امرأته في سرة فسكت وجهها وقالت عجوزا عقيم قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم
وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم نخلقكم من ماء مهين ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين آیات الارحام الحمدللہ ایک ساتھ میں نے یہ جمع کر دی ہیں. پھلو پانی جو بھی اسے سنے گا ایک ہفتہ سن لیں، جب بھی ٹائم نکلے تو اللہ تعالیٰ اسے ضرور اس پر رحمت کر دے گا. بیٹوں کی اللہ اولاد عطا فرما دے گا، اگر ضائع ہوتی ہے تو وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ آپ سب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے.